عاشر السعيدة تسعد وعاشر الأصيلة تسند، فالمشاعر لا تميل إلا مع الثقيل، والمودة لا تدوم إلا مع الأصيل. السلام عليكم يا أحلى متتبعات، مرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد. mais قبل ما نبداو la vidéo نتاع اليوم كالعادة نحبكم كامل تصلوا وتسلموا على حبيب الخلق عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اهلا وسهلا بكم حبيباتي، اذا كنت اول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك، تفعلي لي ايقونة الجرس هكذا باش اي جديد عندي يوصل ليك. ومرحبا بكم في الفيديو تاع اليوم. الفيديو تاع اليوم راني بديته لكم بيديا كيما راكم تشوفوا، راح نخدم ضفارتيا ونركب les ongles. شوفوا كيفاش جاو هايلين، جاو ما شاء الله. شاركتكم الفيديو هذا بدون مونتاج كيما راكم تشوفوا. ضفارتيا كيما راكم تشوفوا نحيت هذاك الزائد، كنجي نركب les ongles pourtant يعني ما نقعدش بهم، نديرهم صباح العشية نحيها باش نبقى بهم. mais مع هذا نقيهم هكذا باش ما تدخل حتى حاجة في ظفاري. شوفوا يعني انا والله كنت ما نحبش خلاص les ongles، ما نحبش نركبهم وما نعرفش خلاص نخدم بهم. mais dernièrement كي وليت نشري هادو ني ما يبانوش، اذا ما يبانوليش كبار يبانوا لي ملاح ونقدر نخدم بهم، en plus يبانو naturels ما يبانوش بلي راكبين، وليت ما نقدرش نستغنى عنهم. ها هو نشريه. انا هنا حنحي غير هذا الزايد اللي جاي للحاشيه هكذا باش يجي قد ظفري، مش بزاف يعني شوية برك. normalement راني ندير فوق طابله اللي راها 12 تاع الليل، راهم كامل رقود. وانا غدوه الصباح نصبح رايحة للجامعة، جاو في خاطري قلت نركبهم. شوفوا هكذا يولي قد ظفري. نشوف الظفر هذا مولفه نركبهم صغار يعني، mais دوكا mais اليوم قلت ان نكبرهم شوية. مولفه كيما هذا الظفر الكبير نركب له هذا presque يجي قد وقد قد ها، وهذا مولفه نركبه هنايا، هذا مولفه نركبه هنايا ثاني يجي قد ظفري. mais دوكا قلت نركبه هنا نقص له شوية. هايلين هايلين هاد les ongles خير من هذوك اللي يجيو ب les couleurs. En plus ماهمش غاليين، je pense يديروا 40,000 دينار. خلي هنايا خير. تقدروا كاع déjà ما تنقصوش فيهم parce que ما مش كبار، يجوا قد ظفاركم قد قد. انا باك حبيت شوية نقص فيها parce que انا يا صباعي شوية صغار هكذا باش ما ديرونجيونيش. بقى لي الصباع هذا شايفوها لي هنايا مانيش راح نركبهم بال colle تاعهم، راح نركبهم بهاد اللصقه تجي معاهم. يعني كي تشروهم تلقاو في داخل ال boîte هاد اللصقه ثاني تركب يعني ما شاء الله. وفي نفس الوقت انا باش ما نبقاش بهم يعني نفوت بهم باك la journée ومن بعد نحيهم، مش راح ندير ال colle، يعني راح ندير juste هاد اللصقه. اسمحوا لي البنات على la voix تاعي parce que راهي متبدله، راني نحكي شغل راني راجل صوتي راهو خشين tellement la grippe. En plus هاد la vidéo درت فيه سجلت المونتاج بواحد كيما نقولوا سجلت اليوم المونتاج وصبرت واحد السمانه وزدت درت مونتاج. عنده يعني الفيديو هذا شوية قديم، عنده presque 10 jours ولا، وانا chaque fois نسجل شوية، chaque fois نسجل شوية. Tellement راني مريضه والله ماني قادره، يعني ماني قادرة ندير حتى حاجه، ماني قادرة نقرا، ماني قادره ندير والو. La grippe ما خلا فيا والو. ايا البنات، درت القارص، درت الزعتر، درت الدواء، ضربت les barres، درت كل حاجه، ما حبش يخطيني la grippe. L'essentiel ان شاء الله الشفاء العاجل لينا كامل. هنايا جيت ندير سباغيتي، جاتني بزاف مليحه، درتها بالكريمه الجبن و la sauce. حبيت نشارك معكم الوصفه. كيما شفتوني درت سباغيتي في الماء درت فيه شوية زيت وشوية ملح باش ما طيبليش صامته. حطيت سباغيتي تاعي طابت. وبالنسبة la sauce درت عادي la sauce rouge، مغرفه طوماط، شوية فلفل كحل، شوية فلفل احمر، شوية فلفل حار، دوزنت يعني normal، وغلقت la cocotte باش طيب لي ثم وطيب لي بنينه. جيت هنايا درت صلصه الجبن، نفس الوصفة تاع ال crème béchamel، وانايا كثرت لها الجبن، درت لها الجبن المثلثات وشوية تاع الجبن المبشور، وحطيتها طابت bien، ودرت لها رشه نتاع فلفل اسود ودرت لها رشه نتاع ملح هكذا باش ما تجينيش صامته. ومن بعد السباغيتي تاعي هذيك حطيتها بردت، بعد ما بردت فرغتها في la sauce كيما راكم تشوفوا، فرغت فوقها صلصه الجبن. راح نزيد mélanger كلش مع بعضه bien. Après نحكم نرمي فرماج مكعبات على سباغيتي تاعي ونذوبو فوقها ونقدمها. جات بزاف مليحه، يعني درتها بلا الدجاج كيما راكم تشوفوا، كل حاجة غاليه، يعني vraiment انا وحده عدت ما نلقاش واش نصور tellement مانيش نطيب، يعني نطيب في حاجة normale، يعني قيس الحال هذا مكان كل حاجة غاليه، ما ناش نلحقو، يعني الله المستعان. ان شاء الله ربي يكون معنا. زوالي ما يقدرش يعيش كاع في هاد البلاد، ان شاء الله ربي يفرج. هنايا راكم تشوفوا السباغيتي تاعي طابت، جات ما شاء الله ما شاء الله، شهيتكم ان شاء الله بالجنه. المهم حبيباتي، هنايا وصلنا لنهاية la vidéo تاع اليوم. اسمحوا لي على هذه la voix، راني زدت اسفت deuxième fois، وادعوا لي بالشفاء وتهلاو في رواحكم. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. Bye.